دكتور هشمي حمدي، قعدت لي اقل من دقيقه باش نحاولوا نعملوا ريكور توا باش نسالك سؤال وكانت نجم تجاوب فيه في 30 ثانيه. السؤال، هل اليوم يخرج الدكتور هشمي حمدي يقول البيان هذايا معناتها تتواصل حكومه باجي قايد سبسي، ممكن بعد ما سمعنا انه باجي قايد سبسي كي باش يخرج باش يشكل حزب، هل اليوم الدكتور هشمي حمدي يعرف انه صعيب باش طلباتك ممكن تتحقق، انه الحكومه هذه تتواصل خاطر صار اللي صار وكهو نعرفوا الكل التوانسه ممكن صعيب هذا يصير؟ هل ممكن هذايا نوع من التقرب المسبق للحزب اللي ممكن يشكله السيد باجي قايد سبسي؟ اقوى حزب في تونس اليوم اذا كان تعمل سونداج هو تحالف تونس الجميل. بدون مبالغه، وانت عايش في تونس مش سهل. والقوه الوحيده اللي ممكن تغلب التحالف تهزم انتخابيا باراده الشعب، تهزم التحالف نتاع النهضه والمرزوقي وبن جعفر، هو تحالف تونس الجميل. انا ما عنديش قلق في هذا، متهني منه تماما. بس انا تاكدت البارح قبل ما نعمل اقتراحي، تاكدت، نعطيك معلومه اكسكلوزيف يلا بك عليها اول مره. انا تاكدت البارح بطريقه لا تقبل اي مجال للشك ان السيد باجي قايد السبسي مستعد، اذا المجلس السياسي وافقني، اذا الطبقه السياسيه وافقتني، اذا الشعب اهم شيء يوافق، انه ما يعملش اي برنامج حزبي ولا مشروع حزبي ويلبي الطلب ويشتغل عام اخر بنفس الطريقه الحاديه، ولن يترشح لانتخابات مقبله. هذه معلومه كونفيرمي، خذيتها من قبل ما نعلن. ما اعلنتش على الاقتراح هذا الا بعد ما اطمنت الموضوع هذا، الا بعد ما تكلمت بالتليفون مع تونس وخذيت المعلومه الصحيحه. قلت يا جماعه، خذيتها منين المعلومه؟ خذيتها من معناها خذيتها من سيد باجي قايد سبسي. يلا خليني نعطيك المساج، انت تستاهل لانك باهي في الحوارات. انا خذيتها من سيد باجي قايد سبسي شخصيا. سالته سيد باجي، اذا انا تقدمت بالاقتراح هذا للشعب التونسي، هل انت مستعد عشان تعمل كمستقل مش كحزبي، يعني بنفس الصيغه من غير ترشح للانتخابات حتى نكون على بينه؟ لانه ما ثماش فائده اني نعطي الاقتراح للتوانسه ويجي سيد باجي غدوه عمل كما قلت انت حزب ويحب يترشح وينافس في الانتخابات. الاقتراح ما عنده حتى معنى. حبيت نطمئن منه مباشره، قال لي انا لا اطلب لنفسي تمديدا في الحكم. اذا الشعب التونسي، اذا الهيئات هذه قالت لي كمل عام، اكمل بنفس الشروط السابقه، اي انني لن اكون مرشحا، قال، في الانتخابات المقبله. وهذا لاني كنت حريص عليه. حكومه محايده تضمن لنا تو استقرار اجتماعي في البلاد، وتضمن لنا انتخابات حره في نهايه العام المقبل في عيد الثوره. اما الحكومه هذه اللي تعارك تو على ترقية جندي وترقية ضابط وعلى الصلاحيات كلها، هذه نقول للتوانسه راهي خطر، وما هيش باش تخليكم تعملوا انتخابات حره وباش بالطريقه هذه تتحايل على الثوره كلها. فانا اعطيك المعلومه هذه، يكفي اول مره نقولها. البارح انا تكلمت مع سيد باجي وتاكدت منه، وبناء على التاكد. وقتها البارح حكيت معاه؟ اللي امس حكيت معاه، نعم، قبل ما نعلن على المبادره. وقتها في الليل معناها؟ كلمنا بالتليفون. اي في الليل. انا الخمسة تاع العشيه توقيت لندن، تقريبا 6 معناها بعثت الاخبار الاقتراح هذانا قبلها بشوي. يعني امس الظهر، تقول امس الظهر كلمته. واضح. امس الظهر كلمته. واضح جدا. توكا هكا تكون واضح ممكن شنو اللي وراء البيان هذا، خاطر حسيته ممكن عنده علاقه بسيد باجي قايد سبسي، معناتها تصريح كيما انت حسيت بها انك فكره انه حكايه انه انا نحب نتقرب في الحزب. انا الصراحه اليوم تحالف تونس الجميله الاحزاب، والله امس ما نكذبش عليك، جاني حزب الكرامه والمساواه وطلب الانضمام لتحالف تونس الجميله. وكما قلت لك باذن الله العام الجاي تغطي انتصار تحالف تونس الجميله، اللي ماهوش باش يخوف حتى التونسي، باش يطمن الناس الكل، باش يخدم مع اتحاد شغل باذن الله في انسجام تام، وباش يامن حكومه تخدم التوانسه وتخدم الاقتصاد ويعيش فيها التونسي، المسلم واليهودي، المؤمن والملحد، المدين والمش مدين، احرار امنين. هذا نطمنك عليه باذن الله. اما تو يهمنا مصلحه بلادنا وامانها، وهذه الخطه اللي نطرح عليك في رايي اي تونسي يفكر معايا بالعقل، حتى اولاد النهضه وجماعه سي المرزوقي تو يعرفوا ان هذه مصلحتهم. يعني مش تو يمشوا يطمعوا في السلطه هذه ويغامروا وينحيوا رصيدهم، لانهم تو ديجا هم خسروا برشا من رصيدهم. واضح. بالطريقه هذه العام الجاي ما يجيبوش مقعد في المجلس في البرلمان الجديد. الاستفتاء جاوزناها، وفي الحقيقه ثم الناس كانوا مش راضين بها زاد. انا من الناس اللي كنت مؤيدها، ولكن مش ثم غيري مش مؤيدها. لكن على كل حال بالنسبه لنا